يلا معايا نروحوا مع بعض القرية تسالة السياحية بأعالي جبال ولاية البويرة. أول حاجة راح تجذب انتباهك هي هذا الجدران المرسوم عليها كل ما هو متعلق بالموروث الثقافي والعادات والتقاليد الخاصة بها. وانت تمشي بين هذه الأزقة نظيفة جدا، تحس وكأنه الزمن رجع بيك للوراء، خاصة مع هذا التفاصيل. وانا اكيد مانيش راح نفوت فرصة الاستمتاع بهذا المنظر. ما تنسوش انه هذه المنطقة جبلية وباردة والجو يتغير كل دقيقة. تفاجأنا بالعدد الكبير من السياح اللي كان متواجد في هذه القرية. أهل المنطقة رحبوا بنا بطريقتهم وحضروا لنا الكسكس الجزائري على أصوله، وكما راكم تشوفوا الأخر ما يلحقش. كملنا المساء.